أهلا مرة أخرى في هذا الدرس اللي جد مهم اللي هو سيبور اي ريزيستانس اللي هو واحد الكونسيبت لو بلوس يوتيليزي في الفوركس تريدينغ. كيما كتشوفوا عندنا هنا في هاد لاشارت فورما ديال الزيكزاك. البري راه ماشي باش نشرح لكم بواحد الطريقة اللي هي بسيطة. البري مثلا ماشي نحسبوه واحد الفورما ديال الكرة كتمشي كضرب في الريزيستانس كتهبط في السيبور كتطلع ريزيستونس كتهبط سيبور. فهاد لي بوان هادو كاملين اللي فين كضرب فيهم دابا هنايا أوسيدا ضربت هنا وطلع كاين هاد البلاصة هادي كاملة سيبور والفوقين بيان سور ريزيستونس. الوغ وواحد النقطة اللي هي جد مهمة مثلا هنايا كتشوفو كيفاش السيبور أن البري هبط شوية على السيبور. هاهما الضو ديال لي بوجي اللي شرحناهم الضو ديالهم هبط شويه. كاينين سيبور و ريزيستونس ماشي واحد الشيفر اللي هو اكزاكت. كاينين يقدروا مع مرات البري ديال بير دوفيس كيبدا كيتيستي وتزيد ديك الساعه كيبدا يعاود يطلع كيتيستي وهذا كيزيد كيعاود يطلع. وبيان سور كيفاش نعرفوا بلي واحد النيفو ديال السيبور ولا الريزيستونس تبريكا تكسر؟ تو سامبلومون خصنا نديرو لا شارت نشوفوها. مثلا في هاد الكا هذا هنايا كيتسمى فيك بريك اوت. دونك جابنا الله بلي راه تبريكات السيبور ولكن لا راه عاد المهم هنا تيستات هنايا هو تكون اكوز شي نيوز اولا تو سامبلومون المارشي بغا يتيستي هاد لازون وكان السيبور اللي هو اللي تيستا بليزيور فوا كاين ان السيبور شويه قوي وديك الساعه دابا باقي عندنا سيبور. و بيان سور لي بري كي بريكي مثلا بدا تبريك السيبور هنا ضرب السيبور كيرجع ريزيستونس كيما شفتو هنا في هاد لابارتي. هنايا هذا هو السيبور ياك مشى هادي لا ريزيستونس ضرب في لا ريزيستونس هبط لتحت تيستا عاود لا ريزيستونس بريكا لا ريزيستونس. هاد لابارتي هادي راه ولات سيبور ديك الساعه في هاد لو نيفو هذا في هاد لاباريود هادي طلعت نعاود اون ريزيستونس هبط رانا يكون تيستا بلي هذا راه سيبور طلع الفوق ولكن هرسو ولكن عاود رجع. لو مارشي هو هذا سي اناليزي ديما دابا مع لا براتيك بزاف غتعرفو كيفاش ترسمو لا ريزيستونس و لي زون ديال دو سيبور. و بيان سور البري ملي كل ما البري كيتيستي بزاف المرات واحد لابارتي يا اما السيبور يا اما الريزيستونس كل ما كان هاد السيبور والريزيستونس قويه بزاف. نشوفو مثلا هنايا عندنا لا شارت ديال اورو دولار. عندنا لا شارت هنايا بيريود شنو بيريود عندنا لا بيريود ديال النهار غنعملوها ديال 4 اور باش نشوفو داكشي واضح شويه. دونك اوكي دونك في هاد لا ديرنيير بيريود بيان سور عندنا واحد الكور كامل مخصص هاد لابليكاسيون اللي هي ميتا تريدر. Alors on va commencer par dessiner هنايا كتبان واحد لا زون دو سيبور هنا لو بري هبط ضرب فيها طلع ضرب هنا عاود تيستاها تبريكات. اون فوا كتبريكا سيبور هبط لتحت عندنا واحد بول باك تسمى ان بول باك كيطلع تيستا هاد لازون اللي كانت سيبور قبل ولات ريزيستونس دابا ضرب عاود تيستا هبط هنا لتحت. هنا شومو عندنا واحد رجعو مارشي وي سي صا. شفتو هنايا علاش بدا يرجع هنايا عندنا ديجا واحد السيبور اللي هو قديم هنا سير ما يكون عندنا ديك السيبور. انا نرجع دابا نشوف لي بيريود في التريدينغ ضروري ما تشوفو عندنا ساعه تشوفو 4 اور تشوفو حتى النهار باش كيبان لكم المارشي واضح. وي فوالا كيما كتشوفو هنايا البري ضرب عندنا في
راه في الاول كانت هادي ريزيستانس تبريكات رجع سيبور راه المهم مشى المارشي وكيما كتشوفوا هنا هادي واحد لا ريزيستانس اللي قويه بزاف. هانتوما شفنا في لا بيريود ديال النهار دونك ماشي بيريود ساعه ولا اوكي دونك سي سا. دونك هنا كيما كتشوفوا البري ضرب في لا ريزيستانس وهابط. بيان سور الريديكسيون ديالنا تكون سيل افيكتيو ان تريد ديال السيل اللي يكون لوجيسي ديالنا هو 94 ديال البوان 94 ديال البيبس و الخساره حتى اذا خسرنا راه نخسروها 39 حتى 30 ديال البيبس. هذا هو لافونتاج ديال التريدينغ هو انه كيما كنقولوا كنعاود نقولها في اي لوسون في اي فيديو ديما خصنا نخليو تيك بروفيت اللي هو الربح اكثر من النسبه ديال الخساره. خصو يكون فايت المردود. علاش؟ باش حتى اذا ربحنا جوج ديال التريد وخسرنا جوج كنبقاو ديما رابحين. الوغ سي سا مع شويه ديال لي زيكزارسيس شويه ديال لا براتيك شويه ديال لا ديمو توليو بيان سور ترسمو لي سيبور ريزيستانس كما يكون. عندنا عاود لي لين دو توندونس تريند لاينز. عندنا توندونس اوسيير كتسمى اب تريند اللي كيكون لو بري طالع و داون تريند اللي كيكون هابط. كيفاش كنديسينيو الاب تريند و داون تريند على كيفاش كنكونفيرميو بلي هذاك جوست خصنا واحد دو بوين هنايا فين كيزباونسا لو بري. بروميير بوين هنايا دوزيام بوين هنايا كنرسمو الاب تريند في لاشارت ديالنا. ديك الساعه اون فوا كنتسناو لو بري يوصل من هنا ديك الساعه كنافيكتيو لاشا بور لو كا ديال الاب تريند. وهنا عاود بوين الاولين الضربه الاولى الضربه الثانيه هنايا في لا ريزيستانس ديال داون تريند. اوكي هما جوج كونفيرماو اون فوا ديك الساعه كنرسمو داون تريند ريزيستانس. اون فوا كنشوفو لو بري وصل هنا ديك الساعه نوري لكم في لي بروشان سلايد كومون افيكتوي ou quand effectuer et comment effectuer un trade هنا في البلاصه ديال résistance ou les deux types ديال trade. اوكي هنا ديك الساعه on effectue هنايا كنفيكتيو لاشون باللي البري غيطلع هنا كنفيكتيو الفونت سيل. ديك الساعه هادي سي اون توندونس بيسيير اللي هي داون تريند. هنا كنشوفو الاشكال كاع ديال تريند لاينز. عندنا اب تريند توندونس اوسيير داون تريند بيسيير. عندنا توندونس اوريزونتال راكم عارفين هادي في توندونس بيسيير كتسمى واحد ريزيستانس. هادي اوسيير هادي سي سيبور هي اللي كتكون من تحت كتكون مشابره لو بري. هادي الفوق هي اللي كتكون كتكالي كتطلق مكتخليهش يطلع ريزيستانس. وهذه التوندونس اوريزونتال راكم عارفين سيبور والريزيستانس. توندونس اوسيير كيما كتشوفوا هما كاع لي بوين كيتلاقاو هنا بحال الكره كتضرب هنا طلعت ضربت هنا ضرب وهي طالعه. هنا توندونس بيسيير هاد. الوغ هنا نشوفو كومون تريني لي سيبور اي لي ريزيستانس. عندنا جوج لي تيب دي تريند جوج بهم كيتستعملوا. عندنا اما الباونس وعندنا البريك. لو باونس هو ملي كيضرب هنا البري وكيعاود يطلع والبريك ملي كيتهرس. مثلا في هاد لو كا مثلا ديال التهرس هادي اولا اللي تيشوفو هنايا اوس ملي تهرس هاد لا طوندونس بيسيير تهرست هاد لا ريزيستانس سا مارش. هاديك كتسمى البريك. الباونس هي هنايا في هاد لابارتي كتكون كتباونس. الوغ نبداو بالباونس. الباونس اون فوا لو بري كيهبط مثلا كيفرونش كيضرب في السيبور ماشي في هاد لابارتي باش كنافيكتيو تريد لا حتى كيطلع شويه كيتكونفيرم لنا بان هذا فعلا راه سي ان باونس راه ماشي باقي مازال كيتيستي ولا شي حاجه لا. ولكن مع ذلك راه يقدر يطلع هنا ويهبط ويبدا يتيستي عاد كيطلع.
ولكن كوميم حنايا باش كناخدو الاحتياطات ديالنا وباش كيدوز ان تريد اللي هو مزيان كنخليو البري حتى يطلع شويه واحد النيفو ديك الساعه كنافيكتيو نوت تريد. هنا كتكون لانتري ديالنا لونطري ديال التريد ديالنا و بيان سور ستوب لوس ديما كيكون تحت السيبور باش اون فوا افيكتيونا لو تريد هنايا اون فوا هبط طاح ما مشاش كيما بغينا لو بري ديال لابير اون فوا كيهبط ستوب لوس كتكون عندنا واحد الخساره اللي هي قليله بزاف. اوكي هنا في لو كا ديال مثلا باونس ديال الاب ترند هنايا مثلا طرا اون فوا نشوفو طلع شويه اون افيكتيو لاشا وكنعملو ستوب لوس هنا شويه لتحت من هاد لي بوجي النيفو ديال هاد لي بوجي هاد ديك الساعه اون فوا الكو طلع نقدروا نعملو تيك بروفيت هنايا ويكون الربح ديالنا كبير اولا كاع نخليو البري يطلع بزاف ونسيكوريزيو ستوب لوس راه نقدروا نتحكموا فيها ما تبقاش هنا ديك الساعه تكون ستوب لوس الفوق كتكون مربحه بالربح. يعني اون فوا هبط داك البري على داك لو نيفو صافي كيتفرما تريد بالربح. هنايا لو ميم كا مثلا في الداون تريند كتكون كتطلع وكتهبط اون طوندونس باسيير اون فوا كيوقع الباونس حتى كتهبط كيهبط لو بري ديك الساعات كنعملو لونطري ديالنا. دوزيام ماشي ستيل ولكن ملي كيوقع بريك ديال ملي كتهرس واحد الريزيستونس ولا السيبور عندنا جوج ديال لي تيب ديال لي ستيل ديال باش نتريديو البريك. عندنا الستيل الاولي لي اون فوا كيتهرس سيبور ولا كيتبريكا ريزيستونس كيهبط شويه بواحد النيفو ديك الساعه كنكزيكوتيو لونطري ديالنا وكيهبط. هاد الستيل هذا شويه اغريسيف وهذا اللي هو سيف كنتسناو كتهرس السيبور كنتسناو حتى يوقع واحد البول باك. شنو هو البول باك؟ كيعاود يتيستي المارشي كيعاود يتيستي السيبور اون فوا تيستاه كينزل كنافيكتيو لونطري ديالنا كنسيكوريزيو بيان سور لي كان ديالنا وحتى ستوب لوس ديالنا. وهاد لا ميثود هادي بلو سيف كو هادي اغريسيف. كاين اون فوا تهرس طرا كنتيريو التريد ديالنا. هادي لا هادي بلو سيف اون فوا تهرس شويه غنشوفو البول باك غنشوفو الريتيست اتيست السيبور طرا وي سي بون كاين هاد السيبور راه هاد السيبور سي فري راه رجع ريزيستونس كيما كتشوفو هنا السيبور تهرس ضرب رجع صافي تكونفيرمات انه وقع ان بول باك سيتادير تكونفيرما بان السيبور ولا ريزيستونس تسناو حتى يهبط وي بيان سور ونافيكتيو تريد ديالنا هنايا في سو بوان هذا. دابا عرفنا كيفاش نتريديو سيبور و ريزيستونس و لي تريند لاين كيفاش نرسمو سيبور و ريزيستونس. في لا بروشين ايبيزود غادي نشوفو واحد لانديكاتور اللي هو المفضل ديالي واللي هو تري بويسون اللي هو المهم نخليكم تعرفوه في لو بروشين في لا بروشين ليسون.